ما شاء الله، وجهك يتلألأ ويتنور وأراك مسرورا. ألا ترى الوجوه النيرة من العلماء والطلاب والمبلغين؟ والله يا أخي الغالي، لقد سررت كثيرا عندما رأيت هؤلاء المتدينين. فداك بأبي وأمي، هيا تفضل ولا تتأخر وبين ما في ضميرك. فيهن من أيام 10 ذي الحجة فأكثروا فيهن من التصبيح. سبحان الله سبحان الله. ما الذي في الطست وماذا تفعل به؟ نقعت فيه الثياب ليسهل علي غسلها. ما هذا؟ أخي الطالب، تغسل الثياب أم تحفظ الدرس؟ لا يا أخي الكريم، بل وزعت الكتاب على المكتب لأرفعه بعدما أنتهي عن غسل الثياب وأحفظ بعض الحوارات في اللغة العربية. يا عباد الله، اعلموا أن عزتنا في اجتماع كلمتنا وقوتنا في وحدة صفنا. فالحبل واحد والكتاب واحد والرسول واحد والقبلة واحدة. فلم التنازع؟ فلم التفرق؟ ما شاء الله، ما أجمل هذه القاعة، ما الغرض من إنشائها؟ هذه قاعة الاجتماعات أنشأتها المدرسة لعقد الاجتماعات التعليمية والإدارية ولمناقشة شؤون المدرسة ووزع الخطط، ويتناقش فيها الخطط التعليمية. شهر محرم وهو أول شهور السنة الهجرية. وما الأشهر الحرم؟ هي 4: ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب. هل ورد في فضله شيء من الأحاديث؟ نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحتسب على الله أن يكفر سنة التي قبله. إن الله تبارك وتعالى بعث الأنبياء والمرسلين إلى هذا العالم لإخراج الناس من الظلمات الحالكة إلى النور الساطع. لفظ الإيمان بالله، لفظ الصلاة، لفظ الزكاة. أنتم تركتم جوكم وبيئتكم التي نشأتم فيه. ما هذا الازدحام الكبير في المدرسة؟ اليوم يوم الجمعة، لقد اجتمع الناس لأداء الصلاة والاستماع إلى الموعظة. ما شاء الله. وما هؤلاء الطلاب الذين يقفون هنا؟ هم طلاب المدرسة يقدمون المياه والمشروبات للمصلين. ماذا يفعل الطلاب اليوم؟ يقوم الطلاب اليوم بتنظيف المدرسة. ولماذا يقومون بذلك؟ وتخصص المدرسة يوم الأربعاء للنظافة في كل أسبوع. ينظفون الفصول والممرات وساحة المدرسة والمساكن والمسجد والحديقة. إن الله تعالى جعل الإيمان بالله أفضل كل شيء، لأنكم خير أمة أخرجت للناس، كما أعلن في القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هؤلاء الطلاب يعدون سفرة الأفطار ولإخوانهم الطلاب الذين صاموا هذا اليوم المبارك. ومن تكفل هذه الإفطارة؟ قد أعدت المدرسة هذه الإفطارة تشجيعا للطلاب على صيام يوم عاشوراء. وهل تعرف هدفهما؟ لا يا أخي، أخبرني. يقعدان كل يوم الأربعاء بعد صلاة العشاء لتدريب الطلاب على الإلقاء والخطابة وتنمية مواهبهم العلمية. ما أجمل هذا البرنامج. نسأل الله أن ينفع به الطلاب.